وبركاته. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، اموركم هانيه واحوالكم طيبه. جيتكم اليوم بهذا الفيديو تحت طلب بزاف ديال الناس، خصوصا الناس الجزائر. كنشكركم بزاف على التعاليق اللي كنلقى عندي في الفيديوهات. كنفرح بزاف. تحيه للناس الجزائر، الناس المسلمين العرب فين ما كانوا وكاع الدول. كنشكركم بزاف على الانضمام ديالكم والتشجيع ديالكم للقناه. هاد الوصفه هذه اللي تلقات واحد المشاهده كثيره، وايضا نتائج اللي هي فرحاتني، تعاليق اللي فرحاتني بزاف، غادي نخليها لكم هنايا قبل ما ندوزو للوصفه. الوصفه الاولى عباره عن مكونات فقط، اللي هي اول مكون هو الكمون البلدي البنات. هذا هو الكمون البلدي اللي سولتوني عليه، هو هذا المرحي يعني مطحون. وايضا الناس اللي بغاو يعرفوا الكمون يعني اللي ما مرحيش او لا ما مطحونش، فراه يكون هو هذا. غادي نوجه لكم البنات باش تشوفوا الكمون عباره اللي مرحي واللي ما مرحيش. نوري لكم البنات هو هذا. ها هو البنات الكمون هو هذا، تيكون بهذا الشكل هذا. شفتوه؟ في واحد هو الكمون اللي كيكون هكا الحبه ديالو كتكون بهذا الشكل هذا، كتكون بحال النافع. ها هي هذا هو الكمون البنات. كنتمنى انكم تجربوه، راه وصفه مضمونه. حنا كناخذوها البنات كنطحنوه، كنقيو كنطحنوه على يدينا. الاحسن تاخذوه مطحون، كتكون طريقه هي لاذقه. المكون الثاني هو زيت الزيتون غني عن التعريف، وهو مفيد بزاف لهاد الوصفه هذه. ضروري زيت الزيتون والكمون. وصفه سهله بزاف، طريقه التحضير سهله. المكون الاول ديال هاد الوصفه غادي نحتاجو الكمون الغني عن التعريف. هو هذا البنات الكمون، مكنظنش عنده شي اسم اخر. المهم هذا هو الكمون. ومن الاحسن البنات يكون كمون بلدي، ماشي الكمون العادي. هذا البنات راه الكمون البلدي. ها هو البنات الناس اللي غيسولوا عليه كيفاش داير الحبه ديالو، لان جاتني بزاف على التساؤلات ديال على هذا الكمون هذا. وبزاف ديال الناس كيقولوا لي واش مرحي يعني واش مطحون ولا هكا عادي. لا البنات، غادي نطحنوه، غادي تاخذوه وتنقيوه اولا تغسلوه وتنشفوه وتنقيوه، عاد طحنوه. من الاحسن يكون مطحون على اليد باش كتعرفوا راسكم شنو كتاكلوا، وباش يكون يعني كاليتي مزيانه، اولا يعني كما تنقولوا مزيان، ما يكونش مخلط مع شي حاجه، او لا يكون مطحون بالعواد ولا بالحجر ولا هكا بشي فضلات. المهم يكون نوعيه جيده ويكون كمون بلدي. كيكون هذا هو الشكل ديالو كما شفتوا. كنتمنى انا دائما عندي صراحه ما كيخطانيش فيما كان كيتقادا كنمشي يعني كنقي غير ديك الكميه اللي محتاجه وكنطحنها في الدار، وهكا كنحصل على كمون اللي طبيعي وكيكون جديد. المهم كما قلت لكم هذا هو المكون الاول. بالنسبه للمكون الثاني غادي نحتاجو زيت الزيتون غني عن التعريف، وهذا البنات. وهذا زيت الزيتون البنات البكر، يعني الطحنه الاولى كيكون زوين. المهم اي زيت زيتون عندكم، كنفضل انه يكون ديال المعصره، ما يكونش اللي كيترا بلومبالاج ديالو كيتباع في الحوانت. لا، الاحسن يكون يعني شارينو معصور بهذا الشكل هذا. طريقه سهله اللي غادي نشارك معكم اليوم، لان هذه الوصفه كانوا جاوني بزاف ديال التساؤلات على هذه الوصفه هذه. اليوم قررت نديرها معكم بلا مونتاج. غادي ناخذ واحد الزلافه اولا اناء، غادي ناخذ هنايا واحد المعلقه هكا صغيره ديال القهوه، ديال هذه غير معلقه صغيره ديال القهوه ديال الكمون. وغادي نضيف ليها تقريبا نفس المعلقه غادي نضيفها زيت الزيتون، يعني المعلقه اللي غادي تخلط ليا هذا الكمون بهذا الشكل هذا. كنخلط هاد المكونات بجوج، كنحصل على مربى ديال الكمون بهذا الشكل اولا خليط بهذا الشكل هذا. بالنسبه لهاد الملعقه هذه البنات يعني مفيده بزاف. اولا يعني طريقه الاستعمال ديالها كتاخذوها من يعني من تفيقوا الصباح على الريق كتاخذوا هاد المعلقه هذه، وايضا كتاخذوها حتى ملي تبغوا تنعسوا. قبل ما تنعسوا ما تشربوا وراها لا ما لا حتى شي حاجه. والطريقه ديال الصباح اللي على الريق كتشربوها تقريبا بربع ساعه قبل ما تفطروا، كتاكلوا هاد المعلقه هذه. وبالليل اخر حاجه كتناولوها هي هاد المعلقه وكتنعسوا. صدقوني البنات وحق الله العظيم، اقسم بالله العظيم، هاد الوصفات اللي غنشارك معكم اليوم هما اللي نفعوني بزاف، خصوصا في هذا الموسم هذا وهاد الوقيته هذه اللي كل شيء عنده واحد الكحه عجيبه. كاين اللي كتكون كحه ناشفه، وكل اللي كتكون عامره، وكل زعما ما كذبش عليكم البنات. الله يلطف بينا وبكم يا ربي وبكافه المسلمين اجمعين.
كما قلت لكم البنات، معلقه في الصباح على الريق بربع ساعه قبل ما الفطور، ومعلقه قبل ما تنعسوا. وضروري وكنأكد ان الكمون يكون كمون بلدي نوعيه جيده من الاحسن باش كتحصلوا على نتيجه اللي هي في ظرف تقريبا يومين ولا 3 ايام كتنقص ديك الكحه، ما كتبقاش ديك الكحه اللي كتشدك بالليل. حنا كنا عارفين انكم غير كتغطاو كتنعسوا كتغطاو كتشدك واحد الكحه عجيبه. هذه البنات كتخرج لكم كتهدن الكحبه، والصباح ملي كتنوضوا من النعاس هذيك الكحبه اللي كانت حبسات بالليل كتخرجوا داكشي كله كتخرجوا اللي في الصدر ديالكم. مزيان الناس اللي كيديروا الحساسيه عندهم حساسيه الصدر، الناس اللي كيديروا ما عرفتش واش نسميهم، الفونطولين او الرابوس، مزيانه ليهم بزاف. يعني حساسيه الصدر والربو، كنأكد على الربو بين قوسين، مزيانه بزاف وحق الله جربوها وردوا عليا في تعاليق. بالنسبه لهاد الحبوب ديال الكمون ممكن تنقعوهم في الماء، يعني يكون ماء مغليان اولا ماء طايب، كتاخذوا واحد الملعقه كبيره من هاد الكمون هذا وكتنقعوه في هذاك الماء وكتغطيوه وكتخليوه مده ديال من 5 حتى ل 10 ديال الدقائق، كيطلق مزيان ويكون داك الماء دافي، وتشربوه مره واحده في النهار. اي وقيته وسط النهار تشربوه وتكاو هكا مور الغدا مثلا وتكاو، وان شاء الله غادي يفوتكم الحال على هذه الوصفه هذه اللي هي الوصفه الاولى. ودابا غادي ندوز معكم الوصفه الثانيه. الوصفه الثانيه المكونات ديالها حتى هي ان شاء الله تكون متواجده في كاع البيوت، ولا هي البنات. عندنا نص كاس ديال الحليب كما كتشوفوا راه كطلع فيه هذيك الدخان ديالو، يعني راه فايض. ها هو نص كاس ديال الحليب فايض، اولا ممكن تعوضوا الحليب البنات. الناس اللي ما تيبغيوش الحليب يعوضوه بنص كاس ديال الماء، يكون حتى هو غليان. عطيتكم اختيارات، اللي ما بغاش يدير الحليب يدير نص كاس ديال الماء غليان. وعندنا هنايا البنات سكينجبير اولا الزنجبيل، حتى هو يستحسن يكون البنات يعوضوا طحنوا على يديكم اولا تشدوه وطحنوه عند العطار اللي كيطحن لكم العطريه. مهم ما تاخذوش مطحون، من الاحسن كيكون مجهد البنات. وعندنا البنات هنايا عسل حر البنات، راه كما كتشوفوا راه قريب نودعوا. احسن حاجه يكون عسل نوعيه جيده، مهم تكون عسل حره دوريجين كما كنقول. البنات الوصفه حتى هي كالتالي. الطريقه ديال الاستعمال ديالها سهله بزاف، غادي نشاركها معكم ان شاء الله. غادي ناخذ اول حاجه هاد نص كاس ديال الحليب غليان، كنضيف ليه تقريبا هكا واحد نصف ملعقه ديال سكنجبير طري. عفوا سكنجبير هذا ممكن البنات ايضا ديروا بعوض سكنجبير هذا تحطوا واحد المورطو ديال سكنجبير طري، حتى هو غادي تغليوه مع الحليب. وكناخذوا البنات هنايا هكا ملعقه صغيره ديال العسل. صافي كنحرك هاد المكونات مزيان حتى كينسجم ليا هذاك السكنجبير مع بدا، وكنغطيها البنات وكنخليه تقريبا واحد المده ديال 2 دقائق، غير كيطلق ليا هذاك السكنجبير في الحليب. وما كنصفيش، يعني مادام هذاك السكنجبير انا واخداه وطاحناه على يدي ما كاينلاش نصفيه. الا بغيت يعني الا خديتوه مطحون البنات صفيو منه، لا يكون فيه شي حاجه شي حجرات صغار ولا شي حاجه صفيوه عاد شربوه. انا البنات غادي كنتناولو بحال هكا لانه مطحون على اليد كما قلت لكم. هاد الوصفه حتى هي رائعه بزاف مفيده، وحق الله البنات كنأكد لكم انها مفيده بزاف. هاد الوصفه هذه جربوها البنات وردوا عليا، لانها طريقه الاستعمال ديالها حتى هي سهله، غادي نشاركها معكم ان شاء الله. طريقه الاستعمال سهله بزاف. بالنسبه لطريقه استعمال هاد الوصفه الثانيه غادي تاخذوها البنات 2 مرات حتى هي في النهار، حتى 3 مرات في النهار، ما كاين حتى شي مشكل. بالعكس البنات الزنجبيل راه زوين بزاف البنات، ممكن يعني تزيدوا معاه البنات حتى الخرقوم اولا الخرقوم بلدي حتى هو بزاف البنات زوين. انا غادي نوريه لكم باش ها هو حتى هو بقى عندي غير شويه، وغادي نوريه لكم. هو هذا خرقوم بلدي عرق، حتى هو يكون البنات مطحون على اليد. حتى هي الا ضفتوه لهذا المشروب هذا راه كيعطيكم حتى هو نتيجه اللي هي زوينه بزاف. شربوها البنات 3 مرات في النهار، في الصباح يعني ورا الاكل، ما تشربوش قبل الاكل، دائما شربوا هذا الشيء من ورا الاكل. مثلا فطرتي مع ديك العشره تشربيه من ورا الفطور، وايضا مع ديك 2 تقريبا هكاك مورا الغدا ثاني تشربيه وتمشي تكاي، وحتى مورا العشاء تكون اخر حاجه غتشربيها هو هذا المشروب هذا. غادي تشربيه وغادي تغطيه وغادي تنعسي بلا ادويه بلا حتى شي حاجه. وحاجه اخرى اللي بغيت ناكد عليها البنات مع جوج ديال هاد الوصفات، الا تفاقم الوضع وجا كانت عندكم شي كحه اللي هي خايبه وشدات فيكم واحد
يعني كما كنقولوا تقدامت عندكم هذيك الكحبه، يعني ما داويتوهاش في الاول. هاد الشيء، هاد جوج الوصفات الطبيعيه اللي عطيتكم دابا راه غير الكحه اللي كتكون عاد بادياك وكتمحنك تقريبا ديك يومين 3 ايام. الا فاتت البنات الكحه اسبوع، يعني كنأكد عليكم يعني كنقول لكم انكم من الاحسن تاخذوا مضاد حيوي، لان الفيروس كيكون وصل للرئه ولا قدر الله غادي تكون مضاعفات اللي هي خايبه. من الاحسن حنا نتفاداو هذوك المضاعفات. كيف تجينا الكحبه ونحسوا بالحريق في الحلق ولا شي حاجه ولا صدر عندنا عامر، كناخذوا وصفات اللي هي طبيعيه، وهكا كنعالجوا راسنا براسنا بلا ما نوصلوا للمضاد الحيوي. هادو هما الوصفات اللي شاركت معكم اليوم، كنتمنى انهم يفيدوكم. وكيف ما شفتوا خليت لكم التعاليق ديال الناس اللي لقاو عليهم نتيجه وشكرهم بزاف. كنتمنى من كل قلبي انكم تدعموني بلايك والاشتراك في القناه، والله يجيب الشفاء للجميع يا رب العالمين. نتلاقاو في وصفات اخرى بحول الله.